أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة وزوجني من الحور العين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم إني أسألك من كل خير أحاط به علمك، وأعوذ بك من كل شر أحاط به علمك. اللهم إني أسألك عافيتي بك في أموري كلها، وأعوذ بك من خزي الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أقدت زبان الأقرب ولسان الحية ويد السارق بقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. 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 يا رازق يا رزاق يا خير الرازقين يا خير المسؤولين يا أوسع المعطين، وارزقنا وارزق عيالنا وإخواننا من فضلك الواسع، إنك ذو الفضل العظيم وأنت الجواد الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.